السلام عليكم. كيف حالك؟ حمزة. ما اسمك؟ حمزة. حمزة. ما اسمي أنا؟ بابا. طيب ما اسمي؟ خالد. ما اسم أمك؟ أسماء. نعم. ما اسم جدك؟ رضوان. ممتاز. أنت اسمك؟ حمزة، خالد، رضوان، عباسي. أحسنت. ماذا نفعل اليوم؟ هيا نقرأ. ممتاز. ماذا نقرأ اليوم؟ نقرأ الجمل. الجملة الفعلية. طيب بابا؟ نعم. طيب يلا نبدأ نقرأ. جاهز؟ أنت مستعد؟ نعم. يلا هيا اقرأ. حمزة يقرأ. أحسنت. نعم حمزة يقرأ. حمزة يشرب. ماذا يشرب حمزة؟ عصير. عصيرا. ماذا أيضا تشرب؟ تشرب حليب. أحسنت. حمزة يغني. مغني. أنت تعرف تغني؟ نعم. طب غني سمكة. سمكة في بحر حياتي، سباحة حياتي، جميع حياتي. يا سلام، صوتك جميل. أنت تغني بشكل رائع. هاي اقرأ. حمزة يتكلم. يتكلم. صحيح. طيب. حمزة يسبح. أين يسبح حمزة؟ برد. نعم في المسبح. الماء بارد. صح؟ في المسبح. سكر. حمزة يأكل. ماذا يأكل حمزة؟ يأكل أناناس. نعم أنت تحب الأناناس. ممتاز. حمزة أبي يبكي. أبي يبكي. صح. بابا يبكي. عمي يضحك. عمي يضحك. ما اسم عمك؟ عمو طارق. نعم عمو طارق. هيا. طيب. خالي يرقص. خالك يرقص. صحيح. طيب. جدي يمشي. جده يمشي سريع أم يمشي بطيء؟ بطيء. بطيء. طيب يا هيا اقرأ. عمي يركض. عمي يركض. عمي سريع أم بطيء؟ سريع. سريع. نعم. طيب. أبي يكتب. ماذا يكتب بابا؟ بالحمزة معه. نعم يكتب حمزة. يكتب معه. يكتب واو. يكتب ألف باء تاء ثاء جيم ح. طيب ما هذه؟ خالي يرسم. ماذا يرسم خالد؟ خالو زبي. هذا خالد أم خالي؟ خالو. هذا خالد. من خالد؟ أنا خالد. لا أنا خالد. طيب. فيصل يقفز. نعم أحسنت بابا. أحسنت. شاطر. كفك. عناق كبير. أحسنت بابا. أحسنت. شاطر. أنت قوي. أيوة. لا قدم. أيوة. ماذا تفعل حمزة؟
أنا أحمل هاجر. تحمل أم تسحب هاجر؟ أنا أسحب. بيبي. هذا بيبي، هذا طفل صحيح.